सलाम أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله قل هو الله الصمد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منكوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الهدى نور الهدى كافي الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب جود والكرم والله واسمه جبريل خادمه والبراق مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغاربين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتكين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتين في الدارين صاحب كعبة قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولا ثقلين أبي القاسم
الحاتمي محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وعلى صحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. जी आप सब, ये दुआ तो हो गई है 11वीं शरीफ की. अब साहिब उर्स हज़रत सैयद हाफ़िज़ ज़ुहूरुल हुसैन शाह साहब के लिए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا مولانا محمد وأزواج سيدنا مولانا محمد وذريات سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب ومرفوع ومشفوع ومنكوش في الله والقلم. سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كافي البراء مصباح الظلم جميل الشام شفيع الأمم صاحب جود والكرم والله واسمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وكعب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغاربين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء
वल-गुरबाई वल-यतामा वल-मसाकीन सय्यिद सकलैन नबील हरमैन इमामिल किबलतैन वसीलतैन फिद्दारैन साहिब काबा कौसैन महबूब रब्बिल मशरिकैन व रब्बिल मगरिबैन जद्दिल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला सकलैन अबिल कासिमी मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह नूर मिन नूरिल्लाह या अय्युहल मुश्ताकून बिनूरी जमालिही सल्लु अलैहि व आलिहि वसल्लमु तस्लीमन कसीरन कसीरा सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इलाही फ्यूज़ात व बरक़ात रोज़ अफ़ज़ू नूर ज़हूर ख़ानदान आलिया कादरिया फ़ाज़िलिया हमेशा बरकरार बालदवाम कायम व दायम ता यौम क़यामत आज अनायत करम तुमानन या रहीम या करीम या कायम व दायम या हय्यू या क़य्यूम या ज़ुल जलाल वल इकराम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन वादाए ख़ानदान मखज़ूर व मक़हूर अज़हर दरबार मरदूद व मतरूद मानद या माने या दाफ़े या जब्बार या कहार बहक़े हामीम ऐन सीन काफ खा या ऐन स्वाद इलाही बेरुक़्ते सय्यिदुल कौनैन व रसूलुल सकलैन अलैहि व आलिहि वसल्लम बिशमूज़ फ़ैज़ान ज़ेबे मसनद अफ़ाज़त व अफ़ादत मुर्शिदुल वक़्त हज़रत मौलाना सैयद कमरान मोहिउद्दीन कादरी इब्ने हज़रत मौलाना सैयद इल्ताफ़ मोहिउद्दीन कादरी राब हुरूफ़ के फ़ख्र फ़ाख़र दर दरैन मुनव्वर फरमा या नूरुल अनवार या मज़हरुल असरार बेहुरमते नबी सय्यदुल अबरार व आले अतहार व सहाबिल अग़यार व बहक़्क़े या शेख अब्दुल कादिर शैन लिल्लाह शैन या अल्लाह पाक इस महफ़िल पाक की तिलावत का सवाब जितने कुरान पढ़े गए जितनी शनाख्वानी की गई और जितना भी ज़िक्र व अज़कार किया गया इसका सवाब और ख़त्म शरीफ का लंगर और सवाब